في الدور نصف النهائي ليونيل ميسي كان عنده مواجهه مع اورلاند سيتي، وفي المباراه دي قدر يسجل هدفين وصعد فريقه للدور النهائي، وكان مبدع في المباراه بصراحه. لكن شفنا صناع محتوى كتير جدا اعتقد ما شافوش المباراه وحكموا على المباراه بمجرد الاحصائيات اللي شافوا فيها طرد على اورلاند سيتي وشافوا فيها بلانتي لميسي في الدقيقه 77، وبناء عليه ناس شككت ان ميسي صعد للنهائي بالتحكيم. خلي ده بقى كله على جنب. اليوم ليونيل ميسي يخسر النهائي سياتل ساوندرز 3-0. اللي ما شافش المباراه وراح شاف النتيجه وبيكره ميسي اكيد هيطلع يشم، لكن اللي هيشوف المباراه هيزعل كتير جدا وهينصدم وهيدرك ان ليونيل ميسي بيلعب مع 10 خشبات حرفيا، بيلعب مع ناس ما عندهاش اساسيات كره القدم، والملخص اللي فوق ده يوري لك. بتخيل ان انا حمدوني وبحب الدون كريستيانو رونالدو جدا، لكن لما شفت المباراه دي تعاطفت مع ميسي، لان السيناريو اللي عاشه اليوم هو نفس السيناريو اللي عشناه مع الدور، انك تعمل كل حاجه في كره القدم الا ان اللعيبه اللي معاك مش حاسين بيك، وكأن الحرب دي بتاعتك لوحدك والباقيين اللي معاك خشبات مفيش منهم اي منفعه. لما عشت السيناريو ده مع الدور وشفت ميسي في الفجر تعاطفت معاه. وهنا بعرفك ان عمرنا ما كرهنا ميسي، ان مشكلتنا مش مع ميسي، مشكلتنا مع العبثويه اللي بيقللوا من الدور. حبيب قلب بطل، لا تنسانا من التفاعل. سلام.